لازم كذا حبه كذا كذا. جاهزين بسم الله. السلام عليكم. اليوم جايبكم مقطع جديد. اليوم جايبكم مقطع Rocket League. اليوم راح نجرب الكامري للمرة الثانية، يعني بما ان نطور لعبه شوي ان شاء الله، يعني نحاول نلعب السيارة ونشوف عاد ايش يطلع معنا. عندنا حزمه من قبل، حلو. هذه السيارات مثل ما تشوفون، فناخذ التويوتا كامري، لكن للاسف ما نقدر نعدل في الالوان ولا شيء. والله هذا افضل تبون الصدق، يعني مليت من اللون الاسود. الكامري يا لد. تخيل انك تشتري اغراض Rocket League، واذا ما استلمتها خلال 24 ساعة راح ترجع لك فلوسك وتاخذها ببلاش. ما يحتاج تتخيل، هذا هو كايزن. ودك باغراض credit، رفع rank، حتى تقدر تبيع لهم الاغراض، كل هذا وبارخص الاسعار حرفيا. وعندهم كل المنصات، كل طرق الدفع متوفرة عندهم، حتى ال Apple Pay. لا تنسون كود BSL قبل ما تشترون. يعطيكم العافية، خليكم مع المقطع. عموما اللي يبغى يشتري credit، موقع كايزن تحت في الوصف، كود BSL يخصم لكم. قد item shop BSL، نمشي نون، كل شيء BSL. اللي ما اشترك يشترك، فعل زر التنبيهات. خلونا نبدا الحين في ال comp 2 v 2. اخر شيء وقفنا عليه اللي هو Diamond 3 Division 3 اتوقع، والله اني ناسي بالضبط، لكن الحين وصلت لل Champion 1 عشان اصور هذا المقطع. اسمع الطرب، شوف استكمال الجانبي بس يا ساتر. بسم الله. okay حاول ننزل الكورة الخوينه. والله خذيت jump reset بالغلط. روح. لا يا خوي ليش ترجع؟ خذيت ال boost يا اخي، تكفى. ايش الشوت؟ الو ايش قاعد يصير؟ والله ايش قاعد يصير ما ادري. والله شوته حلوة لك يا خوي عاد، والله لو ما تجيبها. okay خوي، okay no problem. كانت سهلة لي بس ما ادري ايش صار. okay ثبتها لك يا خوي، تكفى يا خوي تكفى. okay بي fake، والله حلوة. عطني. خوينا مو موجود، يعني ما قاعد احرك الكورة على الفاضي اقسم بالله. حلوة. okay انا ما ادري وش ذا الباص اللي اعطاني اياه، بس okay شكرا. والله طرب صوتها يا ساتر. تكفى عاد، تكفى. لو لك يا خوي، بلا في شكلك. لك يا خوي. لا يا lag، لا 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 تكفى يا عمي. استقعاد الوضع الحين. okay بحاول اني اصدمه. تكفى. ايه يا شيخي يا عمري، والله بالمخ. حلوة. لو المسها جاب العيد بس. يو والله ما توقعت يجيبها صراحة. ايوه لا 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 ايش صاير؟ يا ساتر والله صدها. تكفى يا ساتر والله close. كانت تجي هدف يا خوي. ممكن shoot. والله حلوة. انا ما ادري خوينا بيخش مو بخاش. تكفى روح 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 يا ال lag، روح. GG ال game الاول done. خوينا ما فك اصلا. حلو. تكفى يا خوي موجود ولا؟ الحمد لله. معي موجود. الله يا عمري يا شيخ، والله قاعد اسمع ال boost وراي، قلت لا لا يخرب لا يخرب. ايوه استر عليه. والله لا تكفى، خليها لي يا خوي الله يهديك يعني. لا لا وش ال assist؟ مو بكل شيء تخش عليه يا خوي، تكفى. هدف مخيس والله مخيس. بس اهم شيء انه هدف يعني. والله خلص ال boost كذا، ما ادري ليش طرته اصلا. اخذ ال boost. اها خوينا اخذ ال boost. يجي حلوة يا خوي حلوة. ايوه خوي. لا لا بيجلطني. تكفى يا فيصل تكفى. Okay calculated. والله العظيم اني طرت طيران خايس، بس لازم نرفع score خوينا شوي يعني. ايوه forfeit، صدقوني forfeit بعد اللقطة. انا ابغى اعرف ايش صار. Okay روح. انت معنا ولا ضدنا ولا مع مين انت فين؟ Okay فجرني. لا يا خوي لا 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 امشي خوي مو كل شيء تخش عليه تكفى. والله كنت ابغى كذا يسيف عشان ابلك عشان اسوي حركات، سماش خربت. امشي خوي وينك موجود؟ ناوي يصدمني خوينا بس سحبت فيه. game غريب. GG well played. ال game الثاني دون ثوني. بسم الله. اوه اللي ضدي هذا لعبت معه قبل ما اسجل، معرق شوي هذا. shoot shoot ثاني تكفى. والله بنشبله. حلوة. امشي. ما في boost بس نحاول ان ابغى ابلك. يا عمري التبليك. استر عليه. امشي. حطيتك assist. ناسف. اوه لا لا يمديك خوي يمديك. يا عمري تفهم. معك boost ولا ما معك ولا احنا فين وين؟ اي والله عليه nice. جاني لا قصة الحمد لله اني ما طرت فيها. والله تفهم والله تفهم والله تفهم. اقطع ام الباس. والله ما توقعت ابدا. تكسك ليه؟ هديها على اسمك هديها. لكن اعطاهم. ما ادري من اللي طقها، ما ادري هو بيشوتها بتصقع هناك تسوي double touch. اعطيته pass بس الحمد لله اني صديته الحمد لله. اوه والله خرجني يا ساتر. الطقه الاخيرة ذي. دبلات تاتشات. اليوم الكامري ملبي الاوامر يا ولد. حلوة. هدف يا عمري يا شيخ. fake. Nice shot. يلا 1 2 3 forfeit. تكفون. غريبة ليه الحين؟ والله صاملين. امشي. والله يا يوسف. لك لك تكفى. يا ساتر. اي مشيها زي كذا مشيها. جولك جولك برا. الغبنه GG. ال game الثالث done. الحين نلعب اخر game ويا رب انه win streak يا رب، لان للحين الاقيام والله العظيم شيء جميل. بسم الله. امشي. هدف. الغبنه. Okay يا عمري القراية يا خوي. يمديك والله العظيم جامد خوي جامد يلد. عطى خير. Calculated. Nice shot. يا ساتر يا ساتر اعوذ بالله. ايوه shoot. والله تفهم هدفك. ما ابغى اخرب ما ابغى اخرب. Nice shot والله nice shot. روح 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 يا خوي. هدفك. اوه قريبه قريبه قريبه. حلو يا خوي. جول يا اخي جامد يا اخي والله جامد. امشي. الشوط الخايسة الشوط الخايسة والله تقهر. تفهم. واه وش ال save؟ اعوذ بالله والله سريعة مرة ذي. الله. يلا يلا انسحبوا تكفون انسحبوا عشان ننهي المقطع تكفون. يا ساتر تكفون انسحاب ولا انسحاب في المقطع ذا. اسالك بالله احذف اللعبة ليه؟ والله تكسك عليه ذا. تكفى. Great pass والله great pass. عاد الحين بينسحبون صدق بينسحبون صدق تكفون. والله صاملين وش ذول؟ لك تكفى تكفى السادس تكفى. اعوذ بالله والله great pass. يا ساتر علمك كيف تكسك قلب عليه يا ساتر. يا ساتر. وي تكفى. What save. يا خوي عطني assist. طيب كذا انتهى ال game. نشوف ال rank الاخير وبعدها ننهي المقطع ان شاء الله. Champion Division 2. يعطيكم العافية ان شاء الله استمتعتوا بالمقطع. اشوفكم على خير. سلام.